مازلتوا بحذنا في الكوجينة، الحلالم طابت، حاجة بنينة ياسر. تنجيك يا مفيدة باش تقولي قداش حلالم حطيت، أما قبل باش نجي معاك الشيف أمين نشوفوا ساعة ال fond de tarte كيفاش شد روحه، أكل البسكوي اللي حطيناه. ال crème d'amande هي اللي شدته الكل. عجبتني ياسر الفكرة هذه، وهي base تنجم تصلح لبرشا حاجات أخرين. التشيز كيك تصلح حتى أي حاجة المفيد به لازم حاجة تشدها، يا كريمة من الفوق يا crème d'amande الطيب يا أي حاجة تشد. نجموا نعملوا من بعد ganache chocolat، خليني بديت نكبس وحدي. نوعوا كيما نحب. Entre-temps لانسينا un sirop. ال sirop نتاع الميرانج، هذا ال meringue italienne. حطينا 100 غرام blanc d'œuf، نحطوه. 100 غرام هذاك باش يقعد يدور في الماكينة ضعيف. OK، حطينا ال sirop لهنا 200 غرام سكر عليهم 50 غرام ماء. 200 غرام سكر 50 غرام ماء، يطيبوا على 118. ما عندناش thermomètre، déjà ال thermomètre ولا موجود هو تو سهلة باش نبداو. ما عندناش ترمومتر، ما عندناش ترمومتر، لازم عندنا شوية ماء هكايا في صحفه، ومن بعد بالسكينة نهزوا ولا بمغرفه نحطوا قطرة. اذا كان هبطت وقعدت fixe bombée في الوسط يعني وصلت ل 118، اذا كانت تتحلت مازالت ما وصلتش ل 118. باهي OK. Donc, entre-temps, le temps les sirops يحضر. ال crème citronnée نتاعنا، crème mousseline citronnée بردت، donc باش ندريسيوها بال poche كيما العادة، نفس style نتاع ال crème d'amande مقبيلي، باش ندورو هكا باش تبدا مطلوقه. Voilà. نعاودو نفس l'étape. Très bien. قد جبتها chef، bravo. Donc هذاك مازالوا قداش à peu près دريج؟ اكثر شوية، اكثر شوية من دريج. Donc نمشي بحذا مفيدة. OK. تحكي لنا شوية على الحلالم. الحلالم طابت وطفيت عليها. فهمتني هيكا. Très bien. ولا ذاقوها وقت ال pub. Donc حطيت احكار كويس هكايا، صبيته. فما اللي يحبوها جارية وفما اللي يحبوها عاقده شوية. نحبها عاقده شوية. كيفي انا هاكا نحبها، فما ما يتاكل وما يتشرب وتبدا عاقده. Voilà. انا التاجين خرجته هكا ملاك تاجينا عاقده. هي فهمتني؟ هي لوك الكعيبات وبالمرقيز هكا المرقيز ظاهر. البيبش هذوك. Voilà. بسم الله. عسرة قارص انا نحب زاده في الحليب. صحة بنتي. محرحرة تبدا الدنيا باردة. حارة والله حارة. نحط المرقيز. هذيك اش قاعدة نعمل لك، هذيك اش قاعدة نعمل لك، اسكت. كلها مرقيز هي راهي، هكا الفول وكل شيء. شيخة. ريت توا par exemple كي ناكلو يجيني بنين. هاكا مرقزات نزينوها bien entendu، تعرفني نحب شوية زينة، حطيت لها شوية معدنوس ديكور، وان شاء الله ناكلوها كلنا بالشفاء. فما ناس يستناو في الحلالم باش ياكلوها. Voilà هذه حلالمنا وهذا تاجلنا بالبنادق. يعطيك الصحة. يعيشك. Entre-temps ال sirop نقول لك انا باش نجبد شوية البن خاطر اي يبرد خاطر هي حارة، ما نحكيلكش بالكدا بالكدا. عندك البن، هو البن، هو هذا رايب وهذا كالبن. صحيتك. انا فريجيديتي معبيه بالديليس الرايب ال crème fraîche القوطه. الطاجين بنين، كل واحد ياخو هكا شوية اللحم والدجاج والجبونات والقوطه اللي ما خلطناهاش complètement. Donc نتيحوا على طريف قوطه، حاجة بنينه ياسر وحاجه في متناول الجميع، توكل عائلة كاملة. هكا فيم جاري، فيم جاري وشوية طاجين. 100 غرام 150 غرام لحم مفروم، طيف الدجاج فتفتناه، 6 7 كعبات عظام، طري جبان، طري قوطه، و الحمد لله يا ربي. يا ربي ليك الحمد وليك الشكر. يعيشك. Entre-temps ال sirop راهو طاب. نحط هذيك في ال première شوية. صيحة. صبيت ال blanc d'œuf 100 غرام صبيت، حطوهم يدوروا شوية. هنا ال sirop نتاعنا شوفوا هبطت توني قاعدة قطرة كيما هي. Donc نقوي لهنا في لا ما نقويوش في الصبان لهنا. احكي لي. الصبان ماذا بينا نصبوا ديما على الحافة، يهبط يتسرسب مع ال bol باش ما نطشوش. باش ال sirop ما يمشيش في الجناب مع ال fouet. donc لازمنا نصبوا على جنب يهبط هو لل blanc، وبشويه بشوية نخلطوا زاده في ال première، ومن بعد باش نقويو في ال vitesse. باهي شيف، هانا نتبعوا معاك. كرهبة première، deuxième، troisième. يا ولدي فنان راك. عايش. هذه نجمو نعملو بال batteur. اي ما لازمش شكون يتعب يعاون déjà rien que على الصباح. هي déjà كان جات KitchenAid تو راهي طلعت KitchenAid خاطر اقوى، اما هذه déjà طلعت. voilà هنا ال texture نتاعنا كيما نقولوا un bec d'oiseau، منقار نتاع عصفور. عصفور. اي نعطيك ال poche نتاعك، نعرفك انت. هات هات عليك، هات. هو ذا poche. هات عليك. حاضر ال poche نتاعك. روعه. ناخذ الميرانج نتاعنا، وهذا كيما قلنا نستعملوه سواء كيما ال cordiane هذيك اللي يعرفوها الناس نتاع الديار الكل، ولا هذا ال meringue italienne هو ال base نتاع الماكارون. مثلا برشا من الناس تخدم ماكارون يطلع لهم ناجح بال meringue italienne. Très bien. Donc نعملوا des rosaces. الله الله، اش قولك؟ والله يا ولدي فن فنان. ما عادش باش نعيط لك ال pâtissier، باش نعيط لك l'artiste. جيبك هذوكم جماعتك. جماعتي. نحب ندخل couleur vert على ال tarte. Donc باش ناخذوا الجناب نتاع، خذينا شوية nappage ولا تاخذوا شوية شحور انتوما في الديار. Juste على اللمعة هذه راهو. وباش تشد لنا ال pistache، خاطر باش نحط لها شوية pistache على الجناب باش يبدا couleur jaune و vert ومعها. الله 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 الله. Donc نصبوا شوية لهنا. واو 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 واو. ال design هو الكل، العين تاكل قبل الفم، عجبت العين بعد نحكيو على الفم. انت عين وفم وجواجي. يعطيك الصحة، merci beaucoup chef امين. خليك تكمل ال design نتاعك كيف ما تقول. نجيب صحني خلينا نهزها. لا باش نقسموها انا وياك وجماعة هذوما الكل زاده كيف كيف اللي معانا، ونحييهم d'ailleurs الجماعة اللي قاعدين يصوروا ويتشهيوا ويشموا في الروايح هذوما الكل. راهو برشا عباد تسالني تقول شنو تعملوا بالماكله، نقول لهم ما تخافوش، عندنا l'équipe اللي تاكل، ما تخافوش، ما يبقى حتى شيء وما يتلوح حتى شيء، والعباد الكل تاكل وصحة وبالشفاء، خاطر هذيك هي الكوجينه، هي c'est du partage و c'est une équipe. Merci للناس الكل، ميرسي لكم انتوما اللي تتفرجوا علينا على قناة نسمة كل نهار احد. Merci chef، merci مفيدة، يعيشك يعيشك، ان شاء الله نهاركم طيب، جمعة سعيدة، bye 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 bye. هذا البرنامج برعاية ديليس، أحسن ما فما، وردة سرها المحبة. كرتاج طماطم المرا صنافة، طماطم كرتاج صنف وتبنن.